السلام عليكم التلاميذ. الجدع مشترك علمي خيار فرنسية. في هاد لا فيديو هادي غادي نشوفو السوليسيون ديال لابليكاسيون اللي بقات، دونك لا ديرنيير ابليكاسيون اللي كنت عطيتكم، وغادي نشوفو لو ريبريزونطاسيون غرافيك. ابري غادي نشوفو فونكسيون بير. فوالا نشوفو غير الفونكسيون بير، فونكسيون ابير غنخليوها حتى الفيديو اللي جايه. دونك solution ديال l'application. Donc كانت عندكم deux applications, deux fonctions. f de x est égal à x sur racine carrée de x et g de x est égal à racine carrée de x. Voilà. Première chose, خصنا نديرو détermination ديال l'ensemble de définition de f. D de f, c'est l'ensemble des réels tels que x supérieur strictement ici à 0. Elle est strictement à 0. La x c'est entre le racine carrée et aussi qui est fait dénominateur, qui est fait le maqam. Donc داكشي اللي كاين داخل ديال الراسين كاري يكون supérieur strictement à 0. هذه راها قلتها لكم وشرحتها لكم ودرتها لكم في الطابلو. Donc x est supérieur strictement à 0, donc l'ensemble de définition de f c'est r étoile plus. Voilà. Par rapport à g, on a l'ensemble de définition de g, c'est l'ensemble des réels tels que x, l'île de la racine est supérieur ou est égal à 0. Donc x supérieur ou est égal à 0. Donc l'ensemble de définition c'est r plus. وانتم كيبان لكم بان هادو راهم différents. Donc d de f différente de d de j, donc f est différente de j. D'abord غادي ندوزو للريبريزونطاسيون graphique. Représentation graphique d'une fonction. il عندك واحد الفونكسيون f de x. هذيك لا فونكسيون عندها ensemble de définition. مثلا هذيك l'ensemble de définition هي d de f. إلا خديتي واحد الغيال x appartient à d de f ها هو وحسبتي ليماج ديالو f de x ودرتي واحد الكونستركسيون ديال واحد الكوبل. هذاك الكوبل شنو فيه x وليماج ديالو باش بالفونكسيون f، فيه x وليماج ديالو بالفونكسيون f. هذه غادي تعطيك واحد البوين. très bien. هذه بوين يمكننا نغوبريزونطيها فاش في البلان ياك. الا شديتي كاع هادوك لي زيكس اللي كاينين في دي دو اف وصيبتي بحال هاد لي كوبل، يعني خديتي اكس فين ما تاخذ الاكس غادي تمشي تكالكولي ليماج ديالها وتحطهم في هاد الكوبل ومن بعد تغوبريزونطيهم في البلان فوالا تغوبريزونطيهم في البلان كاملين. انا كنقول لك كاملين. دونك اشنو غادي يعطيك الا ريبريزونطيتيهم؟ مثلا ريبريزونطيت هاد البوين هادو كاملين دي بوين اللي كاينين اللي ريبريزونطيتهم غادي يعطيك بحال ما هكا، يعطيك واحد لا كورب، يعطيك واحد الفيغور، يعطيك واحد الفيغور. هذيك لا فيغور هي اللي كنسميوها حنايا ب بالريبريزونطاسيون غرافيك ديال الفونكسيون. هي اللي كنسميوها الريبريزونطاسيون غرافيك ديال الفونكسيون وكنرمزوا ليها بحال هكا، كنوطيوها بحال هكا سي دو اف. سي اف يعني هو الكورب، يعني هو المنحنى ديال الداله اف، يعني لا كورب ديالاش ديال الفونكسيون اف. très bien. دونك الا شديتيهم كاملين ومثلتيهم فاش في البلان غادي يشكلوا لك بحال ما هكا. باغ اكزومبل غناخذوا باغ اكزومبل واحد شي اكزومبل. ناخذوا شي اكزومبل. مثلا عندك هاد لا فونكسيون f de x est égal à x. خدينا هادي فاسي صغيره سهله. الى هادي لونسومبل دو ديفينيسيون ديالها هي شناهي؟ هي r. لحقاش شنو هو؟ لحقاش r
R علاش لحقاش f de x بولينوم. إلا جيتي وبغيتي تمثل داكشي اللي قلت لكم، تمثل هادوك لي بوين. الا خديتي مثلا واحد البوين من ار، مثلا ناخذ 1، ليماج ديالو هي شناهي؟ ولا ناخذ باغ اكزومبل 2 اكس، ناخذ اف دو اكس ايكال 2 اكس. الا خديتي 1 كاينه في ار ياك، فوالا كالكولي ليماج ديالها هي 2. تري بيان. دونك عندنا 1 و 2، دير لهم الريبريزونطاسيون ديالهم، ها 1 ها 2. دير الريبريزونطاسيون ديال هاد البوين غتعطيك هاد البوين هادي هي هادي. هاي جي خذ واحد البوين اخرى، ناخذ 0 ليماج ديالها هي اف دو 0 هي 2 فوا 0، دونك سي 0. دونك 0 دونك ها بوين. خديتي 0 1 خذ 2 دونك ليماج ديالها هي 4 2 4. علاش 4؟ حيت غادي تحيد اكس وغتغومبلاسيها ب 2 فوا 2 سي 4. دونك 2 4 غادي تجي هنايا ici هنايا. الا خديتي باغ اكزومبل 1 sur 2 ليماج ديالها هي 1 sur 2 هنا، 1 sur 2 في 2 هي 1. دونك 1 sur 2 1 فين هي 1 sur 2؟ ها هي 1 فين هي هنا. دونك هاي الا شديتي هادو كاملين، حيت ار ني با فيني، سي ان انسومبل انفيني. دونك الا ريبريزونطيهم كاملين غادي تلقاه بانهم كاملين سو فورم دان دروات. فوالا، وهادشي هو اللي قريتيه نتايا فاش في الكطريام. قريتي بانها هادي سي اون فونكسيون اللي هي قلنا فونكسيون هادي داله خطيه، فونكسيون اللي هي افين. دونك هذيك لا فونكسيون افين راه قلتي بانها الريبريزونطاسيون غرافيك ديالها راه واحد الدروات اللي كيباس من لوريجين. تري بيان، فوالا من لوريجين. دونك كنظن بانه فهمتي هاد الريبريزونطاسيون غرافيك. يعني الا خديتي كاع لي بوين ديال اللي كاينين في لونسومبل دو ديفينيسيون وحسبتي ليماج ديالهم وصيبتي الكوبل اكس اف دو اكس وجيتي ومثلتيه، راه غيعطيك واحد لا فيغور. هذيك لا فيغور راه هي الريبريزونطاسيون غرافيك ديال اف اللي هي السي اف. تري بيان، فوالا هي درنا هنايا. Dans ce paragraphe, le plan est rapporté au un repère OIG. Donc, ضروري من خصو يكون عندنا واحد الرepère. Définition soit f une fonction et d de f sont domaine de définition. يعني l'ensemble de définition ديال l'ensemble des points m x f de x tel que x appartient à d de f forment la courbe représentative de la fonction f souvent notée cf. Voilà, dit cf. N'akhdo exemple exemple, la courbe représentative d'une fonction affine f de x est égale à x plus b avec a appartient à r et b appartient à r est une droite est une droite d'équation y est égal à x plus b. Clair, voilà. Donc d'abord غادي نشوفوا petit 5 fonction paire et fonction impaire. عفوا هنا في اللي قبل هذه عندي هذه راها فونكسيون الفونكسيون افين هي الفونكسيون اللي كتكتب sous forme f de x est égal à x plus b. هذه الفونكسيون افين. بالنسبه للفونكسيون linéaire راه هي اللي كتكتب sous forme de f de x est égal à x. هي اللي درناها قبيله في ليكزامبل. هذيك فونكسيون لينيير، عفوا ما رديتش البال. دونك هذيك فونكسيون لينيير. هنا دابا غادي نشوفوا في بوتي 5
fonction paire et fonction impaire. فهاد الفقره هذه كاينين غتلقى باننا غادي نشوفوا كاينين جوج الانواع ديال لي فونكسيون بير يعني الداله الزوجيه وفونكسيون امبير يعني الداله الفرديه. انا كنعتقد بانه البعض فيكم دابا كيتسائل كيقول استاذ واش كاينه شي فونكسيون اللي ماشي هي لا امبير ولا بير. وي تري بيان، كاينين دي تيب دو فونكسيون اللي ما هماش لا بير لا امبير. وغادي نشوفوا هادشي تقدر تشوفوا في لي زيكزيرسيس، ولا غادي نشوفوا حنا ملي غادي نخدموا لي زيكزيرسيس راه غادي نلقاو بانه كاينين دي فونكسيون اللي ما هماش لا امبير ولا بير. باش تكون بعدا واحد الفونكسيون اف باش تكون واحد الفونكسيون اف بير خاص تفيريفيو لينا دو كونديسيون. الكونديسيون الاولى خاص pour tout x appartienne à l'ensemble de définition اي x خديتيه من l'ensemble de définition لوبوزي ديالو خصك تلقاه حتى هو في دي دو اف. لوبوزي ديالو اللي هو موان اكس يكون حتى هو في دي دو اف. هادي كنقدروا نفيريفيوها الى اولا كتكون هادي فيريفي هاد الكونديسيون هذا pour tout x appartient à d2f moins x appartient à d2f كتكون فيريفي الا كانت لونسومبل d2f سيميتريك بارابور ا زيرو. الا كانت متماثله بالنسبه للزيرو فهاد الكونديسيون الاولى راها فيريفي. هاد الكونديسيون هادي راها فيريفي. الا بانت لك لونسومبل دو ديفينيسيون متماثله بالنسبه للزيرو عرف بانه راه بوغ توت اكس ابارتيان دي دو اف موان اكس ابارتيان دي دو اف. اذا في كثير من الاحيان عوض من نبينوا هذه كنحاولوا اننا نشوفوا واش الفونكسيون دي دو اف سيميتريك بارابور ا زيرو ولا سونطري. تكون سونطري في الزيرو كنشوفوا واش هاد لونسومبل هادي سونطري في الزيرو. كلير فوالا. هذه الكونديسيون الاولى. بالنسبه للكونديسيون الثانيه، الكونديسيون الثانيه هذه اللي حساب خصنا نمشي نكالكولي ناخذ واحد الاكس من لونسومبل دو ديفينيسيون ونمشي نكالكولي اف دو موان اكس وخاص هاد اف دو موان اكس تكون لينا هي شناهي هي اف دو اكس. خصني ملي نكالكولي ونحسب نلقاها هي اف دو اكس. دونك الا كانوا عندك هاد جوج ديال لي كونديسيون تفيريفيو بجوجهم كنقول راه دال الفونكسيون اف اي بير كنقولوا بانها بير. غادي نشوفوا هادشي في هاد ليكزامبل هذا اللي جاي. ناخذوا الفونكسيون soit f une fonction définie par f de x est égal à x au carré. اول حاجه اللي غادي نحتاجو هو لونسومبل دو ديفينيسيون. دي دو اف عندي هنايا شحال؟ تري بيان لونسومبل دو ديفينيسيون هي ار. علاش؟ لحقاش اف بولينوم. نشوفوا واش الكونديسيون الاولى فيريفي. وي تري بيان الكونديسيون الاولى راها فيريفي. علاش فيريفي؟ لحقاش الفونكسيون عندنا حنايا هنايا اي سونطري، يعني سونطري باش سونطري في الزيرو حيت ار الا شديتي ار هنايا اولا سيميتريك بارابور ا زيرو. الا شديتي ار هو الدروات غيال ها الزيرو ها موان لانفيني بليس لانفيني ياك موان لانفيني بليس لانفيني. ما كتبانش لك بانه الا جيتي لهنايا في الزيرو كاين هنا دومي دروات وهنا دومي دروات لا ميم شوز. هنا هاد دومي دروات اللي هنايا راه الشكل ديالو فحال دومي دروات لينا. وي تري بيان. دونك في هاد الساعه راه الكونديسيون الاول فيريفي. مثلا الا كانت مثلا لونسومبل ديفينيسيون هي موان 5 1
نشوفوا هذا واش سيميتري ولا لا. هاد لونسومبل هادي ها 0 ها 1 2 3 moins 1 moins 2 moins 3 moins 4 moins 5. دونك هادي اللي جيتي للزيرو هنايا اش تعطيك؟ تعطيك بانه هنا كاين هاد السيغمون الصغيره وهنايا كاينه سيغمون كبيره. اذا هذا راه ماشي سونطري، دونك راه ماشي راه هاد الكونديسيون الاولى راه ماشي فيريفي. تري بيان فوالا. اذا غادي نجيو للكونديسيون الاولى هنا راه فيريفي. تري بيان اون ا دي دو اف centré, donc pour tout x appartient ou bien هاد لا نوتاسيون هادي غتشوفوها العام الجاي. دونك ما عندكمش دابا هنا، دونك غادي تشوفوها العام الجاي كتعني pour tout. دونك هادي كتعني pour tout. دونك غادي نجيو هنايا دونك pour tout x appartient à d de f moins x appartient à d de f. دونك ها الكونديسيون الاولى احنا تاكدنا منها. نمشيو للكونديسيون الثانيه. دونك نديرو هنا ايطوال دوزيام ايطوال كونديسيون الثانيه pour x appartient à d de f. غادي نمشيو نكالكوليو f de moins x. f de moins x يعني غنرجع لا فونكسيون فين ما غنلقى x غنعوضها باش بموان اكس. دونك عندي هنا اكس، دونك غنعوضها بموان اكس. دونك موان اكس ولكن او كاري. دونك داكشي علاش درت البارونتيز موان اكس او كاري. قلنا هاد الموان مع الاو كار هنايا عندك هاد هنايا البويسونس بير. دونك الموان ما كتبقاش، قلنا كتحيد وغتبقى عندي اكس او كاري. وهذه هي شناهي؟ هي اف دو اكس. دونك سي دوزيام كونديسيون راه حتى هي فيريفي. علاش؟ حيت اف ديال موان اكس ايكال اف دو اكس. دونك الفونكسيون عندنا اي hyper. Très bien, donc f i hyper. Voilà, donc fonction f hyper. Donc la dernière propriété اللي عندنا هنايا هو انه لا كورب ديال الفونكسيون البير كيكون دائما سيميتريك بارابور ا لاكس ديالاش. كيكون توجور سيميتريك بارابور ا لاكس des ordonnées. Très bien, donc par rapport à l'axe des ordonnées. Pour l'axe des ordonnées. Donc, propriété, la courbe représentative d'une fonction paire est symétrique par l'axe des ordonnées. يعني إلا كانت الفونكسيون تقدر تعرف واش الفونكسيون بير غير من الفيغور ديالها. الا كان عندك الا بان لك الفيغور ديالها سيميتريك بارابور ا لاكس دي زوردوني، هذا عرفها راه فونكسيون كي دايره دي فونكسيون بير. باغ اكزومبل فحال هاد لا فونكسيون هادي هذه فونكسيون اللي كي دايره فوالا كتبان لكم بانها فونكسيون سيميتريك بارابور ا لاكس. الا قسمتي هنايا دونك كيبان لك هاد الفيغور اللي هنايا كيشبه هاد الفيغور اللي هنايا. دونك هاد الريبريزونطاسيون غرافيك ديال هاد الفونكسيون اي سيميتريك بارابور ا لاكس دي زوردوني. دونك هاد الفونكسيون كي دايره تري بيان فونكسيون بير. تري بيان. مي باغ اكزومبل هاد لا فونكسيون هادي اللي هنايا واش هادي سيميتريك بارابور ا لاكس دي زوردوني؟ لا. دونك هادي راه ماشي فونكسيون امبير. دونك هادي هي اخر حاجه في هذا الفيديو هادي. دونك حتى الفيديو ماجي ان شاء الله.